أكثر من 1077 حالة شخير قمت بعلاجها بعيادة آريا إلى الآن. الشخير مشكلة شائعة تؤثر على النوم والصحة العامة، ويتم علاج الشخير باستخدام تقنيات الليزر تحت التخدير الموضعي، وزمن الإجراء يأخذ نصف ساعة تقريبا. الحمد لله أغلب المرضى لاحظوا تحسن واضح في التنفس ونوم أفضل مع إمكانية العودة للحياة الطبيعية في نفس اليوم. الشخير له علاج آمن وفعال. منتظراكم أنا دكتورة قسم اختصاصي جراحة أنف وأذن وحنجرة آريا كلينيك.